بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم إخواني. هذا الفيديو الثاني إن شاء الله الرحمن الرحيم فيما يتعلق بالاستراتيجية الفيبوناتشي. بعد ما كان الشرح الأول، الفيديو الأول عبارة عن تمهيد، يعني تطرقت لجميع النقاط اللي غادي نهضر عليها في هذه الاستراتيجية، وهذا تتم الفيديو الاول. ان شاء الله غادي يكون يعني فيديو قصير، ما يكونش كبير كما الفيديو الاول، حيت الاول كان ضروري خصني نشرح بعض النقاط المهمه اللي غادي نتكلم عليها مستقبلا. لكن ان شاء الله غندير واحد تذكير فقط للتعريف بالاستراتيجيه. كما هو معروف ان في الاستراتيجيه ديالنا هي مستحدثه في التداول، سواء في الفوركس او اسواق مستقبليه او العملات الرقميه، كما كنا شرحنا في الاسبوع الماضي. يعني في الفيديو الاول شرحنا زوج ديال الازواج، شرحنا الاورو مقابل الدولار الاسترالي، وشرحنا البيتكوين يعني في الفيديو الاول. دابا غادي نشرحوا زوج اخر، هو الباوند مقابل الدولار الاسترالي، وايضا نشوفوا البيتكوين فين مشى، واش مشى مع التحليل ديالنا ولا عطانا شي تحليل اخر. المهم الفوليوناتشي من خلال الاسم مركب من الفوليوم والفيبوناتشي. إذا مبدأ العمل يرتكز بالأساس على الفوليوم، وخاصة في أسأ اللي هي معروفة أسسها وايكوف وطورها توم ويليامز لفهم نية صانع السوق والدخول معهم، والفيديو والفيبو للدخول والخروج من السوق. من خلال الاستراتيجية نحن نعمل وراء صناع السوق، لكننا نسبقهم بخطوة إلى الأمام، وهذا ما يميز عملنا. كاين اساسيات وشروط الاستراتيجيه، نعمل فقط مع صانع سوق. اذا هذا هو العمل ديالنا، هذا هو من كيترتكز مع صانع سوق. لا نعتمد على الترندات، لا نعتمد على دعم المقاومات السابقه، لا نعتمد على مناطق العرض والطلب، لا نعتمد على المؤشرات، لا نعتمد على الماضي بصفه عامه، لا نعتمد على الشموع، لا يهمنا الاتجاه، نحلل الحاضر من اجل المستقبل. الاخبار دائما وابدا تكون عند اقوى مستويات الفوليوناتشي، مهما جاء الخبر كان سلبي او ايجابي فهو لصالحنا. ادوات العمل نخدمه فقط بالفوليوم والفيبوناتشي والكيجنسن، كما عندنا هنايا. عندنا في الشرط عندنا فقط الفوليوم اللي هو في الاسفل، وعندنا كنلاحظوا هنا عندنا الكيجنسن عنده اعدادات خاصه، وعندنا الفيبوناتشي عنده مستويات الخاصه ديالو. اذن هذا الفوليوم واش كيعطينا فقط التمركز ديال صانع سوق وفين كان صانع سوق. اذا صانع سوق الا دخل للسوق تواجد في السوق الا كيخلي البصمه ديالو، هاد البصمه شكون اللي كيعطينا القراءه ديالها؟ هي هاد البارات ديال الفوليوم. يعني فوقاش ما كان كلما كان البار عالي جدا الترا فوليوم الا وكيكون فيها واحد النشاط قوي كما غادي نشوفوا. عندنا ايضا قلنا الفوليوم، عندنا الفيبوناتشي، وعندنا ايضا الكيجنسن هو من الاشيموكو. كنخدموا فقط بالكيجنسن، نخليو الكيجنسن كنغيروا الاعدادات من 26 ل 52. اذا الاعدادات ديالو في الاشيموكو 26 كنحولوها 52 زلسه، هو عباره عن حساب فيبوناتشي. اذا 52 زلسه كتعطينا 50%، وهذا كيعطينا الفلتره ديال المستويات اللي غادي نبقى نخدموا بهم وندخلوا فيهم للسوق. يعني فوقاش ما كلما كان الكيجنسن كيتوافق لنا احد المستويات ديال فيبوناتشي الا وكيكون الرسم صحيح على شمال ثاني سوق. نوليو كما قلت الفوليوم، فيبوناتشي والكيجنسن. طريقة العمل هي كالتالي: البحث في الشارت أين يتمركز صانع سوق. كما قلنا أن صانع سوق كيخلي البصمة ديالو هنا في الفوليوم. يعني كلما كان صانع سوق متواجد في واحد الشمعة إلا كيسهل علينا المأمورية أننا نخدمو المستقبل. كما كنلاحظوا أن هاد الشمعة ديال الباوند أسترالي دولار، باوند دولار أسترالي، كنلاحظوا أن السعر كيحترمنا بزاف ديال المستويات وأنه صعد ب 423. إذن هاد الهبوط حنا استغليناه للصالح ديالنا. غادي نشرحو دابا ونشوفو كيفاش تفاعل السعر معاه. كما كنمشيو للصورة ديال الباوند دولار اللي هي هذا هو نفس الزوج على فريم الساعة. نحاول انني ما نطولش في الفيديو باش الفيديو يكون قصير. اذن هذا الهبوط كله استغليناه للصالح ديالنا كما جا هنا في الصورة. ان الدخول الاول كان من 161، كان عندنا ستوب لوز فوق 161، الهدف الاول عند 50%. اذن
كنلاحظوا ان بالفعل جابنا الهدف، هبط من 61 ل 50%. اذا الهدف الاول تحقق. كان الانتظار الدخول الثاني، الدخول الاول 61، الدخول الثاني كيعني ها هو السعر صعد ثم اعاد الهبوط عند 50%. اذا الدخول الثاني اغلاق اسفل 50% باش يعطينا الدخول الثاني. هاد التحليل حديث ديال اليوم، ديال اليوم الاثنين، هذا ديال هذا الاسبوع، لكن الدخول ديالنا غادي نشوفوه ان شاء الله الرحمن الرحيم. يعني كنلاحظوا ان السعر بالفعل كسرنا المستوى 50% بفوليوم عالي، اذا كاين كسر حقيقي ثم اعاده اختبار المستوى. كما كنلاحظوا هنا في الصوره الثانيه ان الكيجنسن كيتوافق مع 561. اذا كل المستويات الا وكيتمركز فيها صانع سوق. كما قلت ان صانع سوق البحث في الشاط أين يتمركز صانع سوق، رسم الفيبو على الشمعات التي يتواجد بها صانع سوق، تحديد الاتجاه من خلال كسر أحد مستويات الفيبو، تحديد المنطقة الذهبية، الدخول من خلال الكسر الحقيقي للمستويات أو عند إعادة الاختبار لها كما شفنا هنايا. غادي نهضروا على المستويات ومن بعد نشرحوا في الشرط. أقوى مستويات الفوليوناتشي عندنا من 10 ديال المستويات قوية كنخدموا عليهم، وكل مستوى إلا ويتواجد فيها بائع أو مشتري ينتظر فرصة للدخول منه. إذن حنا كنخدموا فقط مع صانع السوق، لا يهمنا العرض والطلب، لا يهمنا الدعم والمقاومات السابقة، لا يهمنا الترندات، فقط نعمل مع صانع السوق. المستويات كان المستوى الصفر 38.2 61.8، المستوى 100، المستوى 161 261 423 زائد 50% بين كل مستوى. إذن 50% بين المستوى 100 و 161 و50% بين المستوى 161 160 و50% بين 261 و 423 اللي هما هادو هما النسب. 50% يعني 1.30 و 2.118 3.427. نوليو الشارت ديالنا ونشوفو الزوج. اذا حنا رسمنا الفيبوناتشي، رسمنا الفيبو على الشمعة اللي عندها فوليوم عالي. اذا العمل ديالنا كنبحثوا على اقوى شمعة عندنا في السوق وكنخدموا عليها. مادام ان هاد الشمعة عندها فوليوم عالي على باقي الشموع السابقة، اذا كاين نشاط في هاد الشمعة، وهذا هو الدور ديال الفوليوم، يعطينا النشاطات صناع السوق. لا يهمنا يعني شكون دخل في هاد الشمعة، واش بنك مركزي ولا تاجر محترف ولا ما كيهمناش، لكن يهمنا النشاطات ديالهم. حنا كنخدموا مع صانع سوق من خلال الاستراتيجيه ديالنا. كما كنلاحظوا اننا قلنا نرسموا الشمعة على فوق صانع سوق كننتظر الكسر سواء من الاعلى او الاسفل. كان من الاعلى، من الكسر من الاعلى غادي يكون عندنا شراء، اهداف كيكون في الاعلى. كان عندنا الكسر من الاسفل كيكون اهداف بيع. الدخول ديالنا في الصفقه اللي كنت هضرت عليها هنايا، اذا هي مستوى 161 كما عندنا هنا في الشارت. هو هذا المستوى 161 على الفريم اليومي، على عفوا الفريم الساعه. اذا الدخول ديالنا كان من خلال هذه الشمعة. الهدف الاول كان عندنا 50%، من بعد اعاده تصحيح الصعود ثم هبط 50%. اذا الدخول الثاني كيكون الكسر والاغلاق اسفل 50%، وهادشي اللي كنشوفوه. لاحظنا ان السعر كسرنا الفوليوم عالي، اذا كسر حقيقي، قوه داخله للسوق بالفعل. الشمعة الثانيه تاكيديه ان داتنا اعاده الاختبار، وجاء الهبوط. كما كنلاحظوا الهبوط الهدف الاول 261. اذا الهدف الاول دائما كيكون المستوى الثاني الذي يليه، بمعنى مادام ان وقع عندنا الكسر، اذا الدخول الثاني في البيع اعاده الاختبار. كما قلنا اما الدخول كيكون الدخول هنا، كما قلت هنا الدخول من خلال الكسر الحقيقي للمستويات او عند اعاده الاختبار لها. كما كنلاحظوا ان الكسر حقيقي لهذا المستوى، يعني الشمعة قويه اللي كسرت لنا هاد. كما كنلاحظوا هاد الشمعة القويه هي عندها فوليوم عالي، اذا نشاط داخل السوق. ثانيا جاء اعاده الاختبار لمستوى 161. كما قلت في الاول ان اي مستوى من مستويات العشرة الا وكيتواجد فيها بائع او مشتري. كما كنلاحظوا ان السعر كسرنا 261 ثم دار اعاده الاختبار وهبط السعر. اذا الهبوط بين جاء بدلنا الهدف الاول جابوا 90 نقطه، والدخول الثاني كيكون الاغلاق اسفل او اعاده اختبار المستوى. الهدف الثالث هو 100 نقطه، والدخول الثالث كيكون بعد اعاده الاختبار. الهدف غادي يكون عند 150 عند 50%.
على العموم هذا زوج الباوند دولار. غادي نمشيو نشوفو زوج اخر، نتكلموا على البيتكوين باش ما نطولش في الفيديو. نحيدو هذا. نشوفوا البيتكوين حيث كنا هضرنا عليه الاسبوع في الفيديو الاول. البيتكوين هذا كنت شرحته في الفيديو الاول، وكان واقف عند مستوى 3000 فيبوناتشي 3800. اذا الاغلاق اسفل 3800 كيأكدنا الهبوط، لكن كنلاحظوا هنا جات شموع انعكاسي، اذا جات صحيح من 3800. لكن كنلاحظوا هنا ان السعر ولا اختبرنا 50% كما لاحظنا في الزوج ديال الباوند استرالي، انه كسر ولا دار اعاده الاختبار كما لاحظنا هنا في الصوره. كسرنا جبنا الهدف ولا اعاده الاختبار ليه بعد ما وقع الكسر جا الهبوط. نفس الشيء كيتكرر مع البيتكوين. كما كنلاحظوا ان السعر هبط عند 50%، اذا الاغلاق اسفل 50% غادي يكون عند الهبوط الى 423، يعني من 3800 حتى 3000. اذا كنلاحظوا ان السعر بدا كسرنا السعر وبدا يدير اعاده الاختبار، وبالفعل كنلاحظوا ان البيتكوين انهار من 3800 غادي يهبط حتى 3000 دولار. هذا زوج يعني باش ما نطولش في الفيديو الاخوان. نتمنى ان الفكره تكون وصلت. مهم كتذكير فقط اننا نعمل مع صانع سوق، ولا يهمنا الاتجاه، لا يهمنا الدعم المقاومة السابقة، لا يهمنا الترندات، لا يهمنا العرض والطلب. يعني العمل ديالنا هو عمل متميز، عمل جديد ان شاء الله في هذا المجال. ونتمنى الله عز وجل نكون وصلت الرسالة كما هي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.